السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين الاول من درس ديال لي فونكسيون لوغاريتميك. يعني لي فونكسيون لوغاريتميك غنبدا بالتمرين الاول فيه لو دومين دو ديفينيسيون. غنحاول ندير التمارين لو ماكسيموم بوسيبل افان باش في النهايه ديال هاد التمارين كاملين نكونوا متمكنين 100% ان شاء الله من هذا الدرس هذا، لانه درس مهم بالنسبه للثانيه بكالوريا. اذا نبداو بالفونكسيون الاولى، لو دومين دو لا ديفينيسيون هذا فونكسيون هذه. هنا في لو دومين دو ديفينيسيون شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نتمو داكشي اللي داخل الان خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. كناخدو دي ريال كنديرو اكس ابارتونون ا ار تيل كو. شنو هو الشرط؟ خاص داكشي اللي داخل الان خصو يكون كبر ستريكت من زيرو. لان هذه معلومه مهمه خاصنا نبقاو واقفين عليها. داكشي اللي داخل الان خاص يكون سوبيريور ستريكتومون زيرو. سوبيريور ستريكتومون زيرو خصو يكون داكشي اللي داخل الان خصو يكون كبر قطعا من زيرو. مزيان. اذا نحاولوا نلقاو لا كونديسيون على اكس. شنو غادي يعطينا هنا؟ غادينا اكس ابارتونون ا ار تيل كو اكس سوبيريور ستريكت موان 4. شنو معنات هادي؟ كناخدو دي ريال اللي كبر ستريكت من موان 4، يعني كناخدو من موان 4 حتى لبلوس انفيني، موان 4 حتى لبلوس انفيني. اذا لو دومين دو ديفينيسيون د لا فونكسيون الاولى هو هذا. بالنسبه لا فونكسيون الثانيه عندي اف دو اكس ايكال ln ديال 2x موان 1. اذا هاد لا فونكسيون هادي لو دومين دو ديفينيسيون شنو هو؟ كنديرو x appartenant à r tel que. شنو هي لا كونديسيون؟ لا كونديسيون سي كو المقام خصو يكون كبر ستريكت داكشي اللي داخل ln خصو يكون كبر ستريكت من زيرو. اذا اللي غتعطينا x appartenant à r tel que هنا 2x كبر ستريكت من a. كنحاولوا نلقاو x هنا، كنحاولوا نخرجوا x من هاد الكتابه هادي، كنخرجوا لا كونديسيون على x. اذا x غادي يكون سوبيريور 1 دومي، سوبيريور ستريكت 1 دومي. نردو البال الا كان هذا عدد نيجاتيف غيتقلب الرمز تولي انفيريور. اذا هنا x سوبيريور 1 دومي يعني من 1 دومي حتى بلس انفيني. اذا هو هذا لو دومين. الا بغينا نفهموا واحد الفكره هنا، حنا كنعرفوا الان دو اكس الدومين ديالها هو 0 بلس انفيني، هذيك الان دو اكس. دابا هنا كنتكلموا على كومبوزي دو فونكسيون، يعني كندير الان ماشي ديال اكس، الان واحد لا فونكسيون واحده اخرى، الان ديال اكس بلس 4. هنا اكس ماشي مشكل يكون كيساوي موان 1 باغ اكزومبل. هنا لاحظ الا عوضتي اكس موان 1 شحال غادي تلقى؟ الان موان 1 بلس 4 هي 3، يعني الان ديال 3، والان 3 ممكن نتكلموا عليها. اللي الاهم هو داكشي اللي داخل خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني حتى نعوض اكس ونحسب تكون ستريكتومون بوزيتيف. نعطيكم مثال اخر باش نفهموا. بحال مثلا اذا خدينا لا فونكسيون هذه، الا خدينا باغ اكزومبل لا فونكسيون هاد لا فونكسيون هذه، نحاول نجيب هنا. الا خدينا هاد لا فونكسيون هذه ln ديال x او كاري بلس 1، هنا ممكن تعوض ناقص 3 ناقص 3 او كاري زائد 1 غيعطيك 4، عطاك ln ديال 4. اذا سي بون مزيان، ممكن نتكلموا عليها. ممكن تعوض ب 2 او كاري بلس 1 يديكال ln دو 5 مزيان. الوغ لاحظتوا هنا بزاف ديال الاعداد ممكن نعوض بهم. هنا مان كنعرفوا هذا دائما بوزيتيف، لازتي 1 توجور ستريكتومون بوزيتيف. الوغ لو دومين ديال هذه صراحه هو ار، يعني اي عدد ممكن نعوضوه هنا، ما كاينش مشكل في هذه الكتابه هذه. هذا الدومين هو ار. لاحظوا يعني مثال فونكسيون ln الدومين ديالها هو ار، يعني ln دو اكس الدومين ديالها هو 0 بلس انفيني، ولكن ln شي حاجه اخرى من غير اكس تقدر تكون حاجه اخرى، ما تكونش 0 بلس انفيني، تقدر تكون ار، تقدر تكون انترفال واحد اخر، ولا دوز يونيون دو دوز انترفال، ولا حاجه اخرى. اللي مهم هادشي اللي خصك تفهم، داكشي اللي داخل ln الريزولتا فينال خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. ريفونون دابا للامثله ديالنا. troisième exemple عندنا f de x هي هذه، عندنا f de x هي ln ديال x plus 1 على 2x moins 1. alors شنو هو لو دومين هنا؟ خاصني لو دومين دي f كندير x appartenant à r، كندير داكشي اللي داخل ln يعني x plus 1 على 2x moins 1 خاصو يكون كبر ستريكت من 0. هنا عندنا كونديسيون واحده اخرى، حيت عندي الكسر حتى هو خصني ناخذ بعين الاعتبار المقام ديفيرون دو 0. اذا هذه تعطيني x appartenant à r، هنا x plus 1 على 2x moins 1 supérieur ستريكت 0، اي هادي تعطيني x ديفيرون ديال 1 دومي. اذا هنا لقينا لا كونديسيون على x خصها تكون ديفيرون دو 1 دومي. هنا شنو غادي نديرو؟ هادشي خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. اذا خصنا نحلو هادي ليكواسيون هادي اي اون ايكواسيون qu'il faut résoudre
وهنا عندي اكس ديفيرون دو ان دومي. اذا كيفاش ندير نحل هاد المتراجحه بحال هادي؟ معروفه، تنديرو البسط، نحلو المعادله ديال البسط، كنديرو اكس بلس ان ايكال 0 ايكيفالونت، كنلقاو شنو هي لا سوليسيون، هي موان 1. اي عاوتاني كنديرو المقام بوحدو، كنديرو البسط بوحدو والمقام بوحدو، ايكيفالونت اكس هنا هي ان دومي، ومن بعد تنديرو طابلو اللي تيتسمى طابلو دو سين. الوغ الا درنا طابلو دو سين، الا درنا هنا طابلو دو سين، هنا طابلو دو سين شنو غادي نديرو في هاد طابلو دو سين بالضبط؟ غادي نديرو البسط بوحدو، هنا نديرو اكس، هنا موان انفيني، هنا بلس انفيني، كنقلبو على لي اكس اللي كاينه في ا تيلكو كيحققوا لنا هاد الشرط هذا، يعني كنكتب هنا موان انفيني حتى بلس انفيني حيت هنا اكس ابارتين ا. وهنا كنكتب لا كونديسيون البسط باردون اكس بلس 1، نكتب هاد البسط، وتحت كنكتب المقام 2 اكس موان 1، ومن بعد كنكتب البسط على المقام اكس بلس 1 على 2 اكس موان 1. إذا لاحظوا هنا هادي فين كتانولا في موان 1، غندير لا سوليسيون ديالها، هنا 0، هنا كيكون سين دو ا حيت ا بوزيتيف، هنا بلس، هنا موان. ا دائما هو كوفيسيون بلو غران دوغري، هنا اكس بلس 1 يعني ا هو 1، هو الكوفيسيون ديال اكس اللي هو 1. هنا 2 اكس موان 1، الوغ 2 اكس موان 1 صافي في ان دومي، ان دومي جايه هنا، اذا هنا غندير 0، هنا غندير سين دو ا، الجهه الاخرى غندير كونترير، حتى هنا 2 ا هو 2 بوزيتيف. هنا حيت عندي هاد الخط غنحاول نهبط نمدد هاد الخط هذا وندير هنا موان موان، نفس لو سين كيبقى، كنكمل حتى هنا كنكمل هاد الخط هذا، فقط فرقت به، وهنا بلس كتبقى حتى هنا بلس. من بعد دابا كندير الكسر، موان مع موان كتعطينا بلس، زيرو على عدد كتعطيك زيرو، ولكن هنا الفو فيغ اتونسيون، عدد على زيرو نون ديفيني جو اختارها، بلس مع موان موان، بلس مع بلس بلس. دونك شنو غيكون لو دومين؟ دونك دي اف شنو غتكون؟ دي اف خصنا يكون هادشي كيفاش خصو يكون هنا؟ خصو يكون بوزيتيف ستريكت، اذا فين كاينه بوزيتيف هنا هادشي هذا خصو يكون بوزيتيف ستريكت، هادشي هذا هو هذا اللي عندنا في الطابلو، فين كاين بوزيتيف ستريكت كاين هنا وكاين هنا، بلس هي بوزيتيف ستريكت يعني كاين هنا وكاين هنا. اذا حتى حنا غناخدو هاد الانترفال ديال اكس حيت حنا كنقلبو على اكس، كنقلبو على اكس اللي كاين في ار اللي كيحققو هاد الشرط هذا، اذا غناخدو من موان انفيني حتى موان 1، نكتب ايكال من موان انفيني حتى موان 1، بويسك تما عندنا ستريكت حتى 0 ما ناخدوش، يعني حتى موان 1 ما ناخدوش، غندير اوفر اونيون، هنا اصلا عندنا نون ديفيني يعني نفتح الانترفال ان دومي بلس انفيني، وعاد تنشوف هاد لا كونديسيون هادي اكس ديفيرون دو ان دومي، كنلقى راسي هنا اصلا هنا حيدتها حيت فتحت الانترفال درت ان دومي، اذا لو دومين دو لا فونكسيون هو هذا. كاتريام اكزومبل، الوغ كاتريام اكزومبل غادي نكملو هنا. اذا كاتريام اكزومبل عندي f de x égale ln de x plus 1 moins ln ديال 2x moins 1. كاين اللي غيفكر في واحد الحاجه، غادي يقول لك هاد الفونكسيون هادي راه هي هادي، وبالتالي الدومين غيكون هو نفسه. كاين اللي غيفكر بهاد الطريقه هادي، غيقول لك هاد لا فونكسيون اللي كاينه هنا راه هي هادي، هادي راه هي هادي، حيت فعلا ln ديال a على b كتساوي هي ln دو a moins ln دو b، اذا هاد الفونكسيون هادي تقدر ترجع بحال هكا، غير هو فوقتاش لا ريبونس هي فوس، الجواب هو خطا. لا، هذيك القاعده ما كنديرو ان دو ا على بي تساوي ان دو ا موان ان دو بي حتى كيكون هاد ا بوزيتيف او بي بجوجهم بوزيتيف، يعني هاد الكتابه هادي ماشي بالضروره يكونوا بجوجهم بوزيتيف، يقدر يكون هاد العدد هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف ودير ليهم الكسر غيكون بوزيتيف، ولكن حنا باش نديرو البروبريتي من هنا حتى يكون هادو بجوجهم بوزيتيف. انت فهمها بهاد الطريقه هادي، لو دومين دو لا فونكسيون قبل ما تغير حتى شي حاجه خاصك دير الدومين هو الاول، يعني ما عندكش الحق ترجع هاد الفونكسيون هادي هكا وعاد دير ليها الدومين، لا خاصك دير ليها الدومين كيف ما هي. وعاد تلاحظوا في هاد ليكزومبل هذا غيجي لو دومين مختلف، غيجي لو دومين ماشي هو لو دومين اللي لقيناه هنا، ماشي هو لو دومين اللي لقيناه في المثال السابق. المثال السابق كنا لقينا لو دومين لقيناه هو موان لانفيني ان موان زان اونيون ان دومي بلس انفيني، هنا نلقاو حاجه اخرى. شنو غنديرو لو دومين دي اف هي اكس ابارتونون ا ان، وكندير لي كونديسيون ديالي. لي كونديسيون شنو هما؟ هنا عندنا جوج الان، غندير الشرط الاول الان الاول، داكشي اللي داخل الان الاول بوزيتيف ستريكت، الشرط الثاني الان الثاني، داكشي اللي داخل الان بوزيتيف ستريكت، ونسد لا كولات ديالي. حتى هنا غتعطيني كونديسيون على اكس ابارتونون ا ار، غتعطيني تيل كو اكس سوبيريور ستريكت موان 1، اي هنا غتعطيني اكس سوبيريور ستريكت ان دومي. هنا عندنا اكس خصو يكون كبر من واحد لا جوج وفي نفس الوقت كبر من ناقص واحد. هنا كاين دو ميثود نورمالمون، يا اما كتفهمها بهاد الطريقه هادي اكس كبر من موان 1 وفي نفس الوقت كبر من ان دومي، واحد الشرط كيفوت كيطغى على الاخر، يعني واحد الشرط كيغلب واحد اخر،
يعني الا كان هاد اكس كبر من ان دومي تفكر فيها انت بحال هكا، الا كان اكس كبر من ان دومي راه ديريكتومون اولا اوتوماتيكمون غادي يكون اكس كبر موازن. الا كان واحد اكس كبر من ان دومي راه يكون كبر موازن. اذا هذا كافي على هذا. الا كان هذا صافي هذا متحقق، نحيد هذا نخلي غير الاخر، غير هاد اكس كبر من ان دومي نخلي غير هذا، حيت الا كان اكس كبر من ان دومي اوتوماتيكمون اكس كبر موازن. يعني هنا نلقاو كبر من ان دومي، يعني من ان دومي حتى بلس انفيني. اذا لاحظوا لو دومين ما لقيناش بحال الاول. لو دومين في المره الاولى لقيناه، شو كيفاش لقيناه هو موان انفيني موان ان دومي بلس انفيني. اما لو دومين في الحاله هذه هي ان دومي بلس انفيني. هذه فونكسيون واخا تيبان لكم بحال ولكن في لو دومين راه ماشي بحال فو فيغ اتونسيون. تري بيان. دابا هنا بالنسبه اللي ما فهمش هاد الطريقه هذه ديال شكون اللي كيغلب، هاد لا كونديسيون شكون اللي كيغلب، بامكانه يرسم واحد الخط ويدير لانترسيكسيون كما مولفين تنديرو. فيما كيكون اي كنديرو لانترسيكسيون، فيما كيكون اي كنديرو لانترسيكسيون، كنمثلو هاد الانترفال هذا اي كبر من ان دومي كنمشي لان دومي، هذا ان دومي هي هادي مثلا، كنمثل هاد الانترفال اوفر، كنمثل هاد الانترفال بلون مغاير. هنا مثلا بلو فيغ عاوتاني من موان زان حتى بلس انفيني، اكس كبر موان زان يعني موان زان حتى بلس انفيني. مثلا هادي هي موان زان حيت ان دومي هنا موان زان غتكون هنا مثلا، وغنلون هادي. دابا نشوفو لا بارتي كولوري بار لي دو كولور اللي عندنا هنا. دو كولور اللي عندنا هنا الوغ لي دو كولور سو كوب في هاد الانترفال هذا من 1 حتى بلس، من 1 سور 2 حتى بلس انفيني. اذا الانترسيكسيون غيكون هو 1 دومي بلس انفيني، يعني هذا راه الانترسيكسيون. فيما كتكون اي كتكون الانترسيكسيون، الا كانت او كتكون اونيون، كنضيفو اتحاد كنضيفو عليه. مزيان. 5e اكزومبل اف دو اكس عندي هي هذه، عندي هي الالان ديال اكس او كاري موان 3 اكس بلس 2. الوغ هاد لا فونكسيون لو دومين شنو غادي يكون؟ غادي يكون اكس ابارتونون ا ار تيل كو داكشي اللي داخل الالان يكون سوبيريور ستريكت 0. سوبيريور ستريكت 0. اذا هنا شنو كنديرو؟ كنديرو الدلتا، كنحسبو الدلتا ونديرو طابلو دو سين بحال غنحلوها المتراجحه هذه. خصنا يكون هادشي ستريكتومون سوبيريور ا 0، يعني اكس ابارتونون ا ار تيل كو هذه لا كونديسيون خص يكون هادشي ستريكتومون كبر من 0. اذا كندير بي او كاري موان 4 ا سي ا هي 1 سي هي 2. اذا اللي حسبنا هذه غتلقاو 1 بوزيتيف. دونك شنو غادي يكون x1 x1 غادي يكون هي موان b اللي هي 3 بلس راسين دلتا راسين دو 1 سور 2a 2 فوا و a هو 1. هاد الكويفيسيون a و b و c هاد الخدمه هادي ديال الايكواسيون دو سكوند دوغري ضروري خاصنا نكونو ضابطينها. اي x2 لا دوزيام سوليسيون شنو هي 3 موان راسين دو 1 سور 2 فوا 1 est égal. Alors, il y a 3 moins 1, il y a 1, il y a 2, pardon. Sur 2, il y a 1. Donc, la deuxième solution, il y a 2. Il y a 1, pardon. وكان نديرو طابلو دو سين. دونك طابلو دو سين هنا موان انفيني، هنا بلس انفيني، هنا لي سوليسيون من الصغير على الكبير. 1 دوزيام سوليسيون هي 2. هنا كنديرو 0 هنا 0. الوغ هنا كنديرو لو بولينوم اللي عندنا اكس او كاري موان 3 اكس بلس 2. اذا حنا هنا كنديرو سين دو ا بوزيتيف هو 1 سين لو كونترير، وهنا سين دو ا ديما كنبداو على اليمين سين دو ا وفي الداخل العكس، وهنا بلس. اذا دابا لا سوليسيون شنو غتكون؟ حنا بغينا شنو بغينا يكون في هذا المثال هذا 5. شنو بغينا يكون؟ بغينا اذا المثال 5 التتمه لا سويت، بغينا هذا الشيء هذا يكون سوبيريور ستريكت 0. كتمشي تشوف الطابلو، تمشي لهاد الطابلو هذا كتشوف الطابلو فوقتاش عندنا هادشي سوبيريور ستريكت 0. الوغ علاش شنو الطابلو فوقتاش كيكون سوبيريور ستريكت 0؟ دونك لاحظوا هنا عندنا ان سين بلس هنا ان سين بلس هنا. الوغ غيكون سوبيريور ستريكت 0 ملي تيكون اكس في هاد لي زانترفال هادو بجوج من مول انفيني حتى ل 1 ومن 2 حتى بلس انفيني. دونك اون فا بروندر هاد الانترفال دو نكتبو دي اف. شنو غتكون دي اف؟ الوغ دي اف غتكون مول الانترفال الاول مول انفيني حتى ل 1 اونيون 2 بلس انفيني. هنا راك تلاحظوا لا رومارك شنو هي؟ هو الا كانت عندنا هنا مول انفيني 1 دونك عندي هنا عندي ستريكت عندي سوبيريور ستريكت 0 حتى هنا خصني ندير الانترفال اوفر، يعني ما ناخذش هاد الزيرو هذا ما ناخذش الزيرو هذا، يعني ما ناخذش الانترفال من الجهه ديال 1 وما ناخذش من الانترفال من الجهه ديال 2. يعني فتح الانترفال من الجهه ديال 1 هي هذا، فتح الانترفال من الجهه ديال 2 هي هادي. اون باس ا ليكزامبل 6. اذا في ليكزامبل 6 شنو عندنا اف دو اكس هي ان دو اكس موان راسين دو اكس. اذا هاد ليكزامبل هذا شنو غادي نديرو؟ الوغ في هاد ليكزامبل هذا شنو غادي نديرو في هاد ليكزامبل هذا؟ غنخدمو عادي. هنا عندنا دو كونديسيون. دونك 6 عندنا لا فونكسيون هي هادي اف دو اكس هي ln دو اكس موان راسين دو اكس. الوغ كنشوف لي كونديسيون كاع لي كونديسيون اللي عندي شحال بغا يكونوا من كونديسيون عندي هنا. دونك هنا عندي دو كونديسيون. عندي اول حاجه ln دو سو كي à l'intérieur de ln doit être
ستريكتومون بوزيتيف، داكشي اللي داخل الغاسين خصو يكون تا هو سوبيريور او ايكال ا زيرو. اذا الا كان اكس قطعه من زيرو، الا كان هادي راه كتعطينا هادي، يعني الا كان اكس قطعه من زيرو ديريكتومون ولا اوتوماتيكمون اون بو ديدوير بان اكس قطعه من زيرو، يعني هادي راه فايت كطغى على هادي شي كونديسيون كبر، هادي راه فيها جوج، فيها تكون كبر من او يساوي زيرو، وفيها ديفيرون دو زيرو، يعني هادي قوى من هادي، صافي كنخليو هذيك لا كونديسيون قويه، بحال عندك جوج ديال لي كونديسيون، بحال عندك انت جوج ديال الشروط، شرط عليك جوج ديال الشروط، ولكن واحد الشرط كيتضمن الشرط الاخر. واش متفقين؟ بحال مثلا قلت لك انت خاصك مثلا خاصك تكون مثلا انت خاصك تكون مثلا فايت تكون مثلا نقولوا عندك مثلا عندك الباك بمونسيون وعندك الباك، يعني ملي كنقول لك عندك الباك مونسيون وعندك الباك، راك عندك باك مونسيون راه كافيه، راه هاد لا كونديسيون هادي كافيه، راه عندك الباك، يعني الكونديسيون الثانيه راه غير زايده هي هادي. اذا نرجعوا لهنا، دونك اكس سوبيريور ستريكت زيرو غتعطينا من زيرو حتى بلس انفيني، دونك لو دومين هو زيرو بلس انفيني ستريكتومون، l'intervalle 0 ouvert. L'exemple 7. L'exemple 7, on a une fonction, il y a dit ln de x moins 2 facteur x moins x plus 3. Il y a deux méthodes généralement, qui est une charge, qui est le tableau de signe. المهم واخا نديرو df alors كنديرو x appartenant à R, نديرو la condition ديالنا x moins 2 facteur moins x plus 3 doit être supérieur strict 0. alors هادي شنو غتعطيني؟ ندير طابلو دو سين، ما نشوف شي حاجه بحال هكا، ما نقولش هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف، لا، تقدر تكون هادي نيجاتيف وهادي نيجاتيف. اذا هاد البرودوي كبار ستريكت من زيرو، باش ما نخربقش في حتى شي حاجه، شنو ندير طابلو دو سين لكل وحده. اون نحل ليكواسيون هادي ايكيفالون x ايكال 2 عاوتاني موان x بلس 3 ايكال 0 ايكيفالونت حتى هادي كندير كل وحده بوحديتها ايكيفالونت x ايكال 3 موان x ايكال موان 3 ونحيد الموان من هنا وموان 3 رجعت نجي اخرى. اذا x ايكال 3. اذا شنو هما لي سوليسيون؟ هما 2 و 3. غادي ندير السوليسيون الاولى هي 2، الثانيه هي 3، هنا بلس انفيني، هنا موان انفيني، هنا x، وهنا كندير كل وحده بوحديتها x موان 2، وهنا المره الثانيه موان x بلس 3، والمره الثالثه البرودوي ديالهم x موان 2 فاكتور موان x بلس 3. اذا هنا هادي انولا، هذا غير نفرق به من 0 جي هادي كيكون لو سين ديال ا اللي هو بلس، من 0 جي هادي، ومن 0 جي هادي كيكون لو سين لو كونترير اللي هو موان. هنا كتانولا في هادي في 3، هنا لو سين دو ا وحيت ا هنا نيجاتيف غيكون موان، هنا لو سين دو ا وحيت ا نيجاتيف غيكون موان، الجهه الاخرى غيكون العكس بلس بلس، يعني من 0 الجهه الاخرى غيكون موان، وهنا خط غير فرقت به من 0 الجهه الاخرى غيكون موان، من 0 الجهه هادي غيكون بلس غيكون العكس. علاش درنا هنا موان؟ لان سين دو ا نيجاتيف. لاحظوا ا هو موان زا، ا هو المعامل اكس، دائما ا هو كوفيسيون دو بلو غران دوغري. هنا مثلا كان عندك اكس او كاري، ا هو الكوفيسيون اكس او كاري، كان عندك ديال اكس ا هو المعامل ديال اكس. دابا برودوي هنا غيعطيك 0 0 في عدد 0 عدد 0 0، هنا بلس مع بلس بلس، موان مع بلس موان، بلس مع موان موان. دابا شنو هو لو دومين؟ لو دومين قلنا داكشي خصو يكون ستريكتومون كبر من 0. الا لاحظتي هنا عندك موان عندك بلس عندك موان، دونك فقتاش كيكون هادشي ستريكتومون بوزيتيف؟ هنا هادشي هذا فقتاش كيكون ستريكتومون بوزيتيف في هاد الانترفال، يعني من 2 حتى ل 3. اذا غادي يكون هو الانترفال 2 3. درت هنا اوفر لان خصني ستريكتومون كبر من 0. اذا لو دومين دو ديفينيسيون هو هذا. علاش خديت 2 3؟ حيت هنا عندي بلس، انا خصني يكون هادشي كبر ستريكتومون من 0. كبر ستريكتومون من 0 الا شفتي الطابلو هنا ان سين بلس كاين هنا، يعني هاد ليكسبرسيون هادي كتكون ستريكتومون بوزيتيف ملي تيكون اكس كاين ما بين 2 و 3. الا خديتي شي عدد هنا مثلا 2.3 وعوضتي هنا غتلقى ستريكتومون بوزيتيف، يعني لو دومين هو هذا. بمعنى اخر، واش دابا 5 تنتمي لهاد لو دومين هذا فونكس؟ 5 ما كنتميش لو دومين، يعني 5 ما نعوض، ميمكنش نعوضها في هاد ليكسبرسيون هادي، غنلقى الان داخل نيجاتيف وهاداك الشيء امبوسيبل. نحاول نعوضو. شوفوا الا عوضتينا ب5 5 ناقص 2 هي 3، الا عوضتي ب5 ناقص 5 زائد 3 هي ناقص 2، 3 في ناقص 2 هي ناقص 6 و امبوسيبل. دونك داكشي 5 ما كينتميش لو دومين. اذا العدد اللي كاينين في لو دومين هو 2 3، كاين غير واحد الانترفال صغير اللي هو 2 3. Maintenant, شوفوا لو ديرني اكزامبل. Alors l'exemple 8 هنا عندنا الفونكسيون ديالها بحال هكا f de x ديال ln على x ديال x moins 2 plus ln ديال moins x plus 3. شحال من التلميذ غيحسب ليه بان هاد لا فونكسيون كيف ما لك المثال السابق بان هادي راه بحالها بحال هادي. يلا حطي هنا الضرب ورجع للجمع،
هو حيت عارف وتاقن ديك البروبريتي ديال الضرب كيرجعها للجمع، حتى هنا غادي يقول هاد الجمع رجعو الضرب، ايوا 7 هاد الفونكسيون هادي اللي كاينه في 8 راه هي اللي كاينه في 7 وعندهم نفس لو دومين. خطا هادشي تماما. علاش؟ لان لو دومين خصو يدار هو الاول. هادي اصلا عليها كونديسيون باش كنحولوها من هنا حتى كيكونوا هادو جوجهم بوزيتيف. اما الا كانوا نيجاتيف ما نقدروش نحولوها، او ممكن هادو يكونوا نيجاتيف، يقدر يكون هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف واش ضربهم يوليو بوزيتيف. اذا لو دومين ديال هاد الفونكسيون هادي ماشي هو هذا، الدومين ديال هاد الفونكسيون بوحدو وهذا بوحدو. نشوفوا حنا نديرو لي كونديسيون دي اف اكس ابارتونون ا ار تيل كو داكشي اللي داخل ان ار سيكون ستريكتومون كبر من زيرو، اي موان اكس بلس 3 كبر ستريكتومون من زيرو. هنا شنو غادي يعطينا اكس ابارتونون ا ار تيل كو اكس كبر ستريكتومون من 2، اي هنا الا جاتي اكس من الجهه الاخرى صغار ستريكتومون من هنا الا جاتي اكس من هنا صغار ستريكتومون من 3. اذا هنا اكس خصو يكون كبر من 2 وصغار من 3. هنا اكس صغار من 2 و بارون كبر من 2 وصغار من 3 غادي يعطينا فعلا اكس كبر من 2 يعني من 2 بلس انفيني، ولكن في نفس الوقت صغار من 3 يعني ما بين 2 و 3. كان ممكن نزيد واحد السطر هنا نقولوا اكس ما بين 2 و 3. اذا لاحظنا صادفنا بان عندهم نفس لو دومين، ولكن اون جينيرال لا، اون جينيرال ما عندهمش نفس لو دومين. اذا ميرسي دو فوتر اتونسيون، سالينا التمرين هذا، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. و الى عندكم شي طلب او شي سؤال او شي حاجه ما فهمتوهاش او ملاحظات، ما عليكم غير ديروها في لا فيديو، انا راه كنقرا كلشي ومستعد من طبيعه الحال ناخذ بعين الاعتبار الملاحظات ديالكم ولي رومارك ديالكم.